السلام عليكم. هاد الحلقه صراحه كان صعيب عليا بزاف انني نقادها، لحقاش فيها بزاف ديال التفاصيل واللي كان خصني نبسطهم ما امكن باش تفهموا، ولذلك قبل ما تفرجوا في هاد الحلقه ضروري ترجعوا تفرجوا في هذه باش تفهموا شنو غنقول هنايا ان شاء الله تعالى. قبل ما نبدا الحلقه، اولا لحقاش حنا مسلمين نفكركم دائما بخوتنا اللي في غزه والسودان وفي بلايص بزاف في العالم، دعيو لهم صلاتكم واستمروا في المقاطعه وما تملوش ولا تعياو. الا نتوما لاقين ما تاكلوا وتشربوا، خوتنا راه ما لاقينش هادشي. ثانيا لحقاش حنا مغاربه ومع هاد اللغط ديال مدونه الاسره، الحاجه اللي نقول لكم هي نوضوا ثقفوا وقراوا وعرفوا دينكم اكثر باش ما تاخذش حاجه حد وما ياخذ لك حد حاجتك، ولو كان القانون يكفلها لك او لا، لحقاش القانون لا يبطل شريعه رب العالمين. بسم الله وعلى بركه الله تعالى. كنتي جالس في داركم وهو يأذن عليك اذان الظهر، نطيت توضيتي باش تخرج للمسجد. المسجد كاين على اليمين ديال داركم، فبالتالي نعتبروا اي خطوه مشيتيها على اليمين فراك غاديها في الاتجاه الموجب، والعكس صحيح. وصلتي للمسجد، صليتي ورجعتي لداركم، يعني رجعتي في الاتجاه السالب. من بعد جلستي شي شويه في داركم وكان عندك غرض تقضي في دار الضريبه اللي كاينه على اليسار ديال داركم، مشيتي ثاني وبقيتي تما شويه حتى تقضى لك الغرض ورجعتي لداركم، واللي هي في الاتجاه الموجب ديال دار الضريبه. وهذا يعني انك مشيتي على اليمين ورجعتي لليسار فين كاينه الدار، واللي تعتبر في هذه الحاله الزيرو ديال هادشي اللي خدامين فيه. ومن بعد مشيتي لليسار ورجعتي لليمين فين كاينه الدار واللي هي الزيرو. الا كنتي تفرجتي في الحلقه اللي قلت لك عليها غتعرف ان الازاحه ديالك لو ديبلاسمون منين قلعتي من داركم الى ان رجعتي لها هي زيرو، وهذا عكس المسافه لا ديستونس اللي تتساوي مجموع المسافات اللي قطعتي في الطريق كامله. هذا الشيء غيخلينا نطرحوا سؤال: شحال ديال الوقت ضربتي باش وصلتي للمسجد وباش رجعتي من المسجد وباش مشيتي لدار الضريبه وباش رجعتي منها؟ هذا الخط اللي قدامكم ما تيجاوبش على هذا السؤال، فهو مخصوص فقط باش يوريك الموضع لا بوزيسيون اللي انت فيها. اما المده اللي قطعتي فيها هذا المسار ما يمكنش تجاوب عليها فقط بهذا الخط. وهنايا غننتقلوا واحد الانتقال عجيب من بعد الموضع، يعني البعد الواحد ان ديمونسيون، الى بعد الزمن والموضع، يعني البعدين دو ديمونسيون. وهنايا الاجابه ديال السؤال اللي سولتك حول المده الزمنيه اللي قطعتي باش توصل لكل بلاصه هي اللي غتحدد طبيعه العلاقه ما بين البعد الافقي ديال الزمن لو طون والبعد العمودي ديال الموضع لا بوزيسيون. فالزمن ما يمكنش يرجع للور، تيبقى زايد دائما للقدام، بينما تقدر تمشي في الموضع ديالك كيف ما بغيتي. وهاد العلاقه اللي ما بين هاد البعدين هي اللي تنسميها الداله لا فونكسيون، وهاد الداله في هاد الحاله سميتها داله المسار لا فونكسيون دو لا تراجيكتوار. وبالتالي على حسب الاجابه على السؤال اللي طرحت غتحدد لي النوع ديال هاد العلاقه، يعني النوع ديال الداله. فمثلا من المتوقع انكم منين خرجتي من الدار للمسجد غتكون غادي بشويه عليك وبواحد السرعه ثابته. منين غتوصل للمسجد غتجلس في البلاصه اللي غتصلي فيها وغتبقى جالس حتى تقام الصلاه وتصلي وتسالي وتقرا الاذكار، وتخرج عاوتاني راجع لدار الضريبه بالزربه قبل ما تسد، وغتقضي غراضك في دار الضريبه بالزربه، ومن بعد غترجع للدار وتجلس فيها. شفتي الشكل ديال داله المسار اللي خرج لينا؟ يعني الشكل ديال العلاقه ما بين الزمن والموضع. هنايا هضرنا على سرعه ثابته، ولكن الداله اللي عندنا ماشي ثابته، لحقاش هذه الداله راها ديال المسار وماشي ديال السرعه. وبالتالي فانت تتمشي لواحد البلاصه في واحد المده معينه وتترجع عاوتاني في مده اخرى وانت غادي. اما السرعه باش مشيتي من الدار للمسجد هي اللي ثابته، وغنمثلوها بداله ثابته هذه اللي قدامكم، يعني في كل ثانيه شحال تتقطع من متر، واللي في هذا المثال هي 1.5. من بعد جلستي في المسجد وبقيتي جالس ما تحركتيش من بلاصتك، يعني قطعتي 0 متر في الثانيه، ومن بعد مشيتي لدار الضريبه بسرعه ثابته اخرى واللي هي 2 متر في الثانيه، ولكن هذه المره في الاتجاه السالب. وداك الشيء علاش تنزيدوا الناقص؟ داك الناقص لا يعني انك مشيتي بسرعه سالبه، فهذا راه ما عنده حتى شي معنى، ولكن يعني انك مشيتي بسرعه 2 متر في الثانيه ولكن في الاتجاه السالب واللي هو الاتجاه المعاكس. المهم وبقيتي تما تقضي غرض، يعني 0 متر في الثانيه، وفي الاخير رجعتي لداركم بسرعه 1.5 متر في الثانيه، واخيرا بقيتي في داركم جالس. بالطبع الشديد هنايا تنهضر على السرعه المتجهه وماشي السرعه المتوسطه. شنو هو الفرق؟ رجع تفرج في الحلقه اللي قلت لكم عليها في الاول باش تفهم. ولكن شفتي كيفاش هاد السرعه نقزات من 1.5 ل 0، ومن 0 لناقص 2، ومن ناقص 2 ل 0 ثاني، ومن 0 ل 1.5، واخيرا من 1.5 ل 0. ولكن علاش هاد التنقيصات بحال هكا؟ لحقاش هادوك هما اللحظات اللي كنتي غادي فيهم وفجاه حبستي، واللي كنتي حابس فيهم وفجاه نطيت تكمل طريقك. هاد فجاه تتعني انه ما كاينش واحد السلاسه منين تكون
تتمشى وتتبغي تحبس، او منين تتكون حابس وتتبغي تمشي. فهاد اللحظات ما يمكنش نحسبوا لهم السرعه ديالهم، لحقاش لحظات فجائيه الانتقال فيهم من حاله لحاله ماشي انتقال سلس، وبالتالي ما يمكنش نشتقوهم باش نخرجوا منهم معلومات حول السرعه. وداك الشيء علاش تنديروا دائرات صغار خاويين تما كاينه باش نقولوا انه لا يوجد اشتقاق في ذوك البلايص، زعما لا يمكن حساب السرعه في ذوك البلايص. بالطبع الشديد الاشتقاق كذلك ما كاينش في حدود المجالات اللي تتشكل مجموعه تعريف الداله، واللي هما في هذه الحاله 0 و14، لحقاش ما عندناش معلومات على كيفاش السرعه تما دايره. وداك الشيء علاش ملي تتكون الداله متصله في شي مجال معين تنقولوا انها متصله على المجال كامل يعني مغلق، ولكنها قابله للاشتقاق فقط على المجال وهو مفتوح يعني بدون الحدود ديالو. هذا النوع ديال الدوال تيتسمى الدوال المجزأه فونكسيون باغ بارتي، وتيتكتب على هذا الشكل، وتيخصك تدرس الاتصال والاشتقاق في الحدود ديال كاع المجالات اللي هي معرفه فيها، داك البلايص اللي دورت عليهم بالصفر. دابا اللي خلى هذه الحاله ممكن انها توقع هو انك غادي بسرعه بطيئه، يعني ساهل تكون غادي بمتر ونص ولا 2 متر في الثانيه وتحبس على غفله، ولا تكون حابس على غفله وتتحرك تمشي بمتر ونص او 2 متر في الثانيه. اللي ماشي ساهل هو انك تكون حابس وتجري فجاه ب5 متر في الثانيه او ب10 متر في الثانيه، او العكس تكون كتجري ب7 متر في الثانيه مثلا وفجاه تحبس، تقدر تطيح صاحبي. ها انت شوف هادو اللي تيجريو ملي تيوصلوا لخط النهايه تيبقاو يجريو ببطء بشويه بشويه باش يحبسوا، وماشي تيحبسوا على غفله او فجاه. وبالتالي هنايا طريقه الانتقال من حاله الجري لحاله الوقوف تتطلب واحد المرونه او السلاسه، بمعنى تتبدا تطلع السرعه ديالك بالتدريج حتى توصل لواحد السرعه مرتفعه، وعاوتاني من تتبغي تحبس تتبقى تنقص السرعه ديالك بالتدريج حتى توصل ل 0 متر في الثانيه للفوق، ومن بعد عاوتاني تتكسيري ولكن في الاتجاه المعاكس يعني وانت هابط. وهذا التغيير اللي وقع للشكل ديال داله المسار غيخلي حتى المشتقه ديالها تغير بهذه الطريقه هذه اللي قدامكم، ونفس الحاجه تقدر ديرها مع اي داله اخرى. بالطبع للتذكير هنايا الجانب السالب ديال المشتقات يعني انك غادي بواحد السرعه موجبه ولكن في الاتجاه المعاكس. داكشي علاش تنقولوا ان الداله تناقصيه يعني تتمشي في الاتجاه المعاكس ديال محور الموضع، والداله التزايديه يعني تتمشي في الاتجاه الموجب ديال محور الموضع. بالطبع الداله هي اللي بالاصفر والمشتقه ديالها هي اللي بالاحمر. منين السرعه تتولي منعدمه يعني المشتقه تتولي تساوي 0، ديك النقطه بالنسبه للداله تنسميوها نقطه حديه اكستريموم، يعني اقصى حتى توصل ليه الداله في واحد المجال، وهي نقطه في المماس تيكون افقي يعني الميل، واللي هو القيمه ديال المشتقه تيكون كيساوي 0. غالبا في النقاط الحديه اما الداله تتكون تزايديه ومن بعد تتولي تناقصيه بحال هذا المثال اللي عندنا وتنسميوها نقطه قصويه او عظمى، او العكس وتنسميوها نقطه دنويه او صغرى. هذا الشيء اللي درناه هو باش تعرف كيفاش العلاقه ما بين الدوال والمشتقات ديالها خدامه، ولكن باش تطبق هذا الشيء على اي داله تبع هاد الخطوات اللي غنطبقوا على هاد الداله كمثال، وغنخدموا في المجال المغلق ناقص 1.25 و 1.25. اولا حدد مجموعه تعريف الداله وشوف واش متصله على هذه المجموعه. ثانيا شوف واش الداله تتقبل الاشتقاق على هذه المجموعه، الى حسب المشتقه ديالها، وهادشي راه خصك تكون عارفه في هذه المرحله. ثالثا حدد القيم اللي تتنعدم فيهم المشتقه يعني اف بريم ديال 0 واللي قلنا عليهم سميتهم النقاط الحديه. علاش تنحدد هاد القيم؟ لحقاش كيف ما عاد شرحت لك غالبا تما في المشتقه تتقلب الاشاره ديالها تتكون موجبه وتترجع سالبه او العكس، وبالتالي هادشي غيعاوننا في تحديد اشاره المشتقه. رابعا رسم جدول التغيرات وقسم مجموعه التعريف الى مجالات على حساب فين معرفه الداله وفين تتنعدم المشتقه. البلايص اللي تتنعدم فيهم المشتقه الداله غتكون فيهم افقيه، وراني عاد قلت لك علاش، وداك الشيء علاش رسمت دوك المماسات الافقيه بالاحمر. خامسا في كل مجال درس اشاره المشتقه باش تحدد الاتجاه اللي تتغير به الداله، وباش تحدد الاشاره المشتقه اسهل طريقه هي انك تهز شي عدد من كل مجال وتعوض به في المشتقه وتشوفها واش موجبه او لا سالبه. في المجال الاول المشتقه موجبه وبالتالي الداله تزايديه، ثم غدوز المشتقه على النقطه ناقص 0.95 اللي فين تتساوي 0 يعني الداله غتولي افقيه وغدوز على داك المماس اللي رسمناه بالاحمر. وفي المجال الثاني غتكون المشتقه سالبه بالتالي الداله تناقصيه، وثم غدوز المشتقه على النقطه ناقص 0.61 اللي فين تتساوي 0 يعني الداله غتولي افقيه وغدوز على داك المماس الثاني اللي رسمناه بالاحمر. وفي المجال الثالث غتكون المشتقه موجبه وبالتالي الداله تزايديه، ثم غدوز المشتقه على النقطه 0.61 اللي فين هي تتساوي 0 يعني الداله غتولي افقيه وغدوز على داك المماس الثالث اللي رسمناه بالاحمر. وفي المجال الرابع غتكون المشتقه سالبه
وبالتالي الدالة تناقصية، وثم غدوز المشتقة على النقطة 0.95 اللي فين تتساوي زيرو، يعني الدالة غتولي أفقية وغدوز على داك المماس الأخراني اللي رسمناه بالأحمر. وأخيرا في المجال الأخير المشتقة عندي موجبة، وبالتالي الدالة تزايدية، وبالتالي غيخرج لك هاد جدول التغيرات اللي غيعاود لك القصة كلها على سلوك الدالة، فين تتزايد وفين تتناقص وفين تتكون ثابتة وفين تقدر تلقى القيم القصوية أو الدنوية ديالها. أنا هنايا عاودت لكم القصة باختصار شديد، ما هضرتش على النهايات لي ليميت والمقاربات لي زاسامبتوط وحوايج اخرين، ولكن غير باش نبين لكم كيفاش الدالة والمشتقة ديالها مرتبطين ببعضياتهم. نفس هادشي اللي درناه هنايا نقدروا نديروه على المشتقة الثانية بالحرف. فإلا اعتبرنا أن المشتقة الأولى هي الدالة الأصلية، فالمشتقة الثانية غتكون هي المشتقة الأولى ديال المشتقة الأولى. ولكن شنو هو التأثير ديال المشتقة الثانية على الدالة الأصلية ديالنا وماشي المشتقة الأولى؟ قبل ما تكمل، إلا زربت عليك حبس الفيديو عاود بشوية. إلا زدتي ما فهمتيش صيفط لنا رسالة على البريد الإلكتروني اللي كاينة في الوصف تحت الفيديو. نكملوا إن شاء الله تعالى. في المجال الأول، يعني منين المشتقة الثانية تتكون سالبة، شوف الشكل ديال الداله الاصليه كيفاش داير، بحال الا دايره باش تنزل لتحت، وهذا الشكل هذا تنسميوه شكل مقعر كونكاف، والداله تنقولوا عليها داله مقعره في هذا المجال. من بعد كاينه واحد النقطه بالاصفر، هذيك في المشتقه الثانيه تتساوي زيرو، وبالتالي الا حسبنا لها الصوره ديالها بالداله الاصليه غتعطينا هي ديك النقطه اللي بالازرق واللي دايزه منها الداله الاصليه. غنخليو ديك النقطه دابا تنهضروا عليها من بعد. وانتيا تتشوف الرسم المبياني، خلي عينك على جدول التغيرات اللي لتحت. في المجال الثاني عندك المشتقة الثانية موجبة، وبالتالي الدالة الأصلية بحال إلا دايرة باش تطلع لفوق، وهذا الشكل تنسميه شكل محدب كونفكس، والدالة تنقولوا عليها دالة محدبة في هذا المجال. مرة أخرى كاينة النقطة اللي في أصل المعلم واللي في المشتقة الثانية تتساوي زيرو، منين تدير لها الصورة ديالها بالدالة الأصلية غتعطيك النيت تتساوي زيرو. في المجال الثالث المشتقة الثانية غتولي سالبة عاوتاني، وبالتالي الدالة الأصلية غترجع للشكل المقعر. وغندوزو للنقطة الأخيرة اللي بالأزرق اللي هي النقطة في المشتقة الثانية تتساوي زيرو، وتنحسبوا لها الصورة ديالها بالدالة الأصلية تتعطيك هي ديك النقطة اللي بالأزرق. وأخيرا في المجال الرابع المشتقة الثانية ولات موجبة، وبالتالي الدالة الأصلية غترجع للشكل المحدب بحال اللي طالع الفوق. دابا دوك النقاط اللي بالأزرق اللي تتقلب فيهم الشكل ديال الدالة تنسميهم نقاط الانعطاف أو الانقلاب، بوان دانفليكسيون، يعني الدالة تتنعطف من شكل محدب لشكل مقعر ولا العكس. غتكون تتسمع هذا المصطلح بزاف الا كنتي تتسوق، غيبقى يبان لك مره منعطف خطير، يعني دوره خايبه، وراه هذا الشيء اللي تدير هنايا الداله. مره اخرى انا هنايا اختصرت بزاف الخطوات وما دويتش على بزاف الحوايج، غير بغيت نوصل لكم ونشرح لكم جدول التغيرات كيفاش داير والعلاقه ما بين الداله الاصليه والمشتقه الاولى ديالها والثانيه ديالها. هذا ما كان، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.